اوكي، كتبنا هذا المقترح بعد أن تيقنا أنه لا حل لمشكلة اللاجئين السوريين في لبنان إلا بخروجهم من لبنان، ولن يستطيعون العودة إلى سوريا طالما أن نظام بشار الأسد والنظام الأمني موجود في سوريا، وطالما أنه لا أمان مع هذا النظام بالنسبة لهم. فكان هذا هو الحل، هذا هو المقترح، وتقدمنا به إلى جهات دولية وأوروبية وعالمية من أجل أن يساعدونا في حل مشكلة هؤلاء اللاجئين الموجودين على الأراضي اللبنانية وإنقاذهم من الوضع المأساوي الذي يعيشونه، وجعلهم يعني يصنعون مستقبلهم، مستقبل أطفالهم، مستقبل شبابهم. 10 سنوات يعيشون في الخيام، 10 سنوات من الحرمان، 10 سنوات من الانتهاكات، وللأسف المجتمع الدولي صامت يتفرج. هناك من شارك بشار الأسد في معاركه ضد شعبه وقمع هذه الثورة، هناك من دخل إلى سوريا بحجة أنه مع الشعب السوري لتحقيق مصالح له، وهناك من يقف متفرجا أو اكتفى فقط باستقبال بعض النازحين أو اللاجئين على أراضيه، أو قدم مساعدات لهؤلاء اللاجئين. اليوم باسم فريق الإحسان، باسم منظمة الإحسان لأجل السلام، باسم كل من يعمل لأجل السلام في سوريا، باسم النازحين السوريين، أطلب منكم جميعا كإخوة في البشرية أن يكون لنا صوتا عاليا من أجل أن يعني هؤلاء اللاجئين، عندما نسمع كلمة لاجئين دائما يتبادر إلى ذهننا المساعدات. نحن اليوم بحاجة إلى مساعدة، ولكن مساعدة تختلف عن المساعدة التي يفكر فيها الكثير من الناس. نحن بحاجة إلى إزالة السبب الذي جعل منا لاجئين في لبنان وفي أوروبا وفي كل العالم. أكثر من نصف الشعب السوري اليوم هو لاجئ. لماذا؟ هناك سبب. نناشد العالم اليوم، نناشدكم كإخوة العمل معنا من أجل إزالة هذه الأسباب حتى نستطيع العودة إلى بلدنا. نحن الذين في أوروبا وأيضا الذين في بلاد الجوار، الذين في لبنان، مجرد أن يزال هذا السبب الذي جعل من هؤلاء نازحين، مجرد أن يكون هناك تطبيق لقرار الأمم المتحدة 2254، مجرد أن يكون هناك عدالة ومحاسبة لمجرمي الحرب في سوريا، من ارتكبوا جرائم حرب ضد الشعب السوري بحق الشعب السوري، مجرد أن يكون هناك محاسبة تنتهي المشكلة. فالسوريين ليسوا بحاجة إلى مساعدات، وإنما بحاجة إلى مساعدة في إزالة سبب جعلهم لاجئين حتى يستطيعون العودة إلى بلدهم بحرية وأمان وكرامة.